السلام عليك يا ابا الفضل العباس، سيدي مولاي، يا كاشف الكرب عن وجه اخيك الحسين، اكشف كربي يا سيدي ومولاي. اطلب حاجة منك ان توفق استاذ علي عذاب وترفع مستواه، وان شاء الله من المنتصرين يا رب. ان شاء الله اللي تتمناه ينوله يا رب، يا رب. ان شاء الله سنة خير وبركة عليك بحق ابو الفضل العباس. ابداع زينب توقف له بهاي الكلمه. يا ابو الفضل العباس، يا سيدي يا مولاي، احنا نريد الانسان اللي يخدمنا واللي يحافظ على شعبه وايتامه، وانت كفيل الايتام، ابوك امير المؤمنين كفيل اليتامى، وكل من يتكفل الايتام ينجح بعمله ان شاء الله. الانسان اللي عنده شرف ومروه وضمير تربحه يا ابو الفضل العباس، توقفه على حيله وتعلي مستواه يا ابو الفضل العباس. ابداع زينب الحوراء، اتنخى بيك وبشاربك، لا تقول مدري يا ابو فاضل، انت قمر العشيرة يا ابو فاضل. اريد الانسان النظيف اللي يفيده ويفيد ايتامنا وفقرانا ويرحم امواتنا يا سيدي يا مولاي، بحق امير المؤمنين واليتامى. ابو فضل العباس، ان شاء الله يتوفق علي عذاب وينتصر على اعدائه، وان شاء الله اعلى المراتب بحق محمد وال محمد. احنا هسه هنا بحضرة الامام ابو فضل العباس، قاعد ندعي لك بالخير ان شاء الله والصحة والسلامة والتوفيق.